السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الجزء الثاني من سلسلة تصحيح الامتحان الوطني موحد بكالوريا المسالك المهنية الدورة العادية 2019 الخاص بمسلك المحاسبة الفترة الصباحية. دونك كنا خدمنا كونتابيليتي دو جيستيون في الجزء الأول، ودابا غادي ندوزو لي بودجي. قبل من ذلك غادي نشوفو هاد الفقرة الإعلانية، الوقت اللي غيبدا فيه الامتحان راه كاين في لا ديسكريبسيون. دروس الدعم عن بعد اللي كيقدم الموقع ديالنا كانت مقتصرة على فترة الإعداد للامتحانات. بالنسبة للناس اللي فاتوا شافوا هذه الفقرة الإعلانية، تحت أي فيديو كتلقاو الدقيقة اللي كيبدا فيها التمرين الامتحان أو الدرس ديالنا، ممكن تكليكي عليها وتبدا الفيديو ديالك. الناس اللي اول مره كيشوفوا هذا الاعلان ومهتمين بهذا الامر هذا كيضغطوا على هذا الرابط هذا اللي كاين دائما تحت لا فيديو، كيمشيو للموقع ديالنا. في الموقع حاولنا نحطوا لكم بعض الاسئله اللي كانت جات لينا وجاوبنا عليها، دونك حطيناها هنا باش كلشي اللي عنده هذه الاسئله يعرف الاجابه ديالها. دونك ما عليك الا تكليكي عن بعد ثم اتصل بنا، كديك الصفحه الخاصه بدروس الدعم عن بعد. هنا الاسئله اللي ممكن انها تطيح في البال ديالك والاجابات ديالها، وإلا مازال عندك شي سؤال دونك ما عليك الا تعمر هذه الاستماره اللي كنعمروها باش نشتركوا، ولكن وضعنا لكم فيها لتحت واحد الشون ليبر اللي ممكن انك تحط فيه السؤال ديالك، او في جميع الاحوال فانك ملي كتعمر هذه الاستماره هذه كيتواصل معك الاستاذ الخاص بديك الماده اللي انت عمرتي، وديك الساعه ممكن قبل ما تكونفيرمي ليه تسولو الاسئله اللي بغيتي. بالنسبه لطريقه ملء هذه الاستماره هذه، الناس اللي متصفحين عن طريق الحاسوب ديالهم فممكن انه يعمرها مباشره من هنا ثم يضغط على انفوي. والناس اللي كيتصفحوا من الهاتف ديالهم وكيلقاو صعوبه انهم يبانوا لهم البيانات اللي كاينين هنا، فيضغط على هذا الرابط هذا اللي كيديه لنفس الصفحه ولكن خارج الموقع ديالنا. كيعمر البيانات ديالو من الاسم، وهو غير مجبر على انه يحط الاسم كامل ديالو، المدينه ثم المستوى الدراسي ديالو والمده اللي بغا يدير بها هاد دروس الدعم، ثم المادة، ثم طريقة التواصل والرقم والبريد الإلكتروني ديالو. وبهذا نكون سالينا هاد الفقرة الإعلانية. نبداو لا فيديو ديالنا. الوغ نبداو على بركة الله. Dossier numéro 2, les budgets. Donc, l'entreprise SOMAP Sarl est spécialisée dans la commercialisation des pièces automobiles. Pour établir le budget de trésorerie de premier trimestre de l'exercice 2018, le chef de service contrôle de gestion a mis à votre disposition les informations suivantes. Donc, les informations, un bilan de l'entreprise, information sur les éléments du bilan, les prévisions pour le premier trimestre, informations complémentaires. TVS est 20%. C'est très bien. Donc, complétez le budget des encaissements annexe numéro 7, page numéro 6. Donc, sur page numéro 6, annexe numéro 7, donc, هذا خصنا نعمروه. دونك كيفما شفنا في الجزء اللي فات، هذا الامتحان كان عباره على دي زانيكس خصنا غير نعمروهم. دونك نشوفوا هاد لانيكس انا عمرتو هنا، صوبتو هنا، فوالا. دونك غادي نعمروه، ناخدو المعطيات ديالنا من هنا. دونك عندي كليون اي كونتر اتاشي، انا داير هنا كليون اونتر ديبيتور، vente de marchandises TTC de janvier, vente de marchandises TTC de février et de mars. Voilà, donc غادي نرجعو. اولا عطينا كليون اي كونتر اتاشي، دونك غادي نجي كليون اي كونتر اتاشي.
كتكون في البيلون. فوالا كليون اي كونتراتاشي عندنا 180000. هاد 180000 خصني نشوف شنو قالوا لي عليها، فاهمين؟ دونك نجي لي زانفورماسيون سور لي زيليمون دو بيلون. دونك شنو قالوا لينا عليها؟ قال لك client et contre-attaché a encaissé le 1 tiers en janvier et le 1 tiers en février et le reste en mars. Donc قسموها على شحال؟ قسموها على 3. دونك تولوت غيتخلص في جونفي، تولوت غيتخلص في فيفري، و لو ريست غيتخلص في مارس. اذا شنو غادي ندير؟ غادي ناخد هاد 180000 ونقسمها على 3 غتعطيني 60000. اذا 60000 في كل شهر تقسمات على 3 وانا عندي 3 موا. اذا هي 60000 وغادي تقسم على لي 3 موا، فاهمين؟ نجي نشوف الثاني شنو عندي. في الثاني عندي اوتر ديبيتور. دونك اوتر ديبيتور عندي 66000. شنو قالوا لي عليه؟ ديما كنجي كنشوف البيلون نشوف شنو قالوا عليه. دونك autre débiteur a encaissé 13000 en janvier, 20000 en mars et le reste en juin. Donc غادي نخلصو 13000 en février. Voilà. Il y a 13000 هنا. Enfin en janvier. 13000 en janvier. février ما عندنا والو. 20000 في مارس. غنجي لمارس وندير 20000 و لو ريست اون جوان. اون جوان انا جوان ما عنديش في الطابلو، دونك لو ريست اون جوان. تكون كان جوان كون عرفت لو ريست شحال ودرتو في جوان. vente de marchandises TTC de janvier. دونك غادي نجي لي فونت دو janvier. ها لي فونت دو janvier. لي بريفيزيون عندي 200000 ولكن اور تاكس. رد البال اور تاكس. بما ان اور تاكس خصني نردها تي تي سي. دونك عندي 200000 غادي نضربها في 1.2 هي 240000. هادي تي تي سي. الناس اللي كيخدموا بطريقه اخرى راه غادي تشد 200000 وتضربها في 20% غادي تعطيك 40000. هاد 40000 غتزيد على 200000. دونك باش تربح الوقت كنضربوها في 1.2 هي 240000. هاد 240000 غادي نجي نشوف شنو قالوا لي عليها. دونك لي زونكيسمون. دونك بما انني غنبيع اذا غنونكيسي غادي ندخل فلوس. دونك لي فونت دو بروميير تريمستر 2018 seront payés 40% au comptant, يعني 40% في البلاصة، 25% le mois suivant et le reste dans 2 mois. Voilà. Donc غادي ناخد 40% دابا، 25% الشهر الجاي و لو ريست دون 2 mois، يعني الشهر اللي ورا الشهر الجاي، يعني 2 mois من دابا، يعني هو الشهر الثالث. اذا غناخد هادي غنضربها في 40% اللي هي 0.4 غتعطيني 96000. غادي نجي نحطها هنا 96000. فاهمين؟ انا 96000 كنجي عاوتاني ناخد كالكوليتيز ديالي 240000 غادي نضربها شحال قالوا لي 25. دونك هي 0.25 شحال غتعطيني؟ غتعطيني 60000. وغنجي هنا غادي ندير 60000. لو ريست الشهر الثاني. دونك الى لاحظتوا معايا 40 زائد 25 هي 65. اذا شحال بقات؟ بقات 35. ها هي 100%. الى حيدت منها 65 غتعطيني 35، حيت 40% اللي مشات او كونطون زائد 25 اللي مشات في الشهر الثاني هي 65.
إلا نقصها من 100% غادي تعطيني 35%. دونك بقات ليا 35% هي لو ريست. إذا غناخد 240,000 وغنضربها في 35% اللي هي 0.35 غادي تعطينا 84,000. وغادي ناخد هنا ونحط 84,000. ولاحظوا معايا ها نتوما إلا جمعتو هادو، إلا جمعتوهم بثلاثة غادي تلقاوهم، غادي تلقاوهم هما اللي كيساويو، غندير لا صوم فوالا، غتلقاو 240,000. فوالا فاهمين. نجي لفيفري. فيفري حتى هي لا ميم شوز، هاد لونكيسمون كتنطبق عليهم كاملين. اذا 40% او كونطون، 25% الشهر الجاي، بما ان عندي غير الشهر الجاي اذا داك لو غيست ما شغليش فيه. انا لو غيست عرفت هو 35%، ولكن هنا ما عنديش به غرض لانه غادي يكون في شهر 4. اذا غادي نجي نشوف المونطون ديال فيفري اللي هو 240,000. هذا اور تاكس، غادي نحولو تي تي سي نضربو في 1.2، حولتو تي تي سي هو 288,000. غادي نضربها في 40% اللي هي 0.4 غتعطيني 115,200. غادي نجي نحطها هنا في فيفري، دونك 115,200. مارس عندي 25%. اذا غادي ناخد عاوتاني 240,000 ونضربها في 1.2 باش تعطيني تي تي سي 288,000، وغنضربها في 25% اللي هي 0.25 غتعطيني 72,000. دونك 72,000. اي فوالا لو غيست في شهر 4. دونك ما عنديش انا شهر 4 ما عنديش لاش نقلب عليه. غادي نجي نشوف مارس عندي 280,000. غادي نضربها في 1.2 باش تولي تي تي سي، وغنضربها في 40% اللي هي 0.4 غتعطينا 134,400. هي اللي غنحطو هنا 134,400. 25% ولو غيست في الشهور اللي من ورا مارس ما عنديش في الطابلو. اذا صافي ساليت الطابلو ديالي. دونك ملي ساليت الطابلو ديالي خاصني نجمع لي طوطو. دونك لي طوطو هما هادشي كامل مجموع، هادشي كامل مجموع، هادشي كامل مجموع. اذا غادي نستعمل ليكسيل لا صوم ديال هادشي كامل دير يساوي 169,000. حتى الا درتوها بكالكولاتريس كناخدو 60,000 ياك، ونزيد عليها دونك ناخدو 60، نزيدو على 13,000، نزيدو على 96، نربحو داك الزيروات. شحال غتعطينا 169 وزيد 3 الزيروات هي 169,000. نابليكي هادشي كامل على كاع لي سيلول اللي كاينين هنا، وغادي يحسب لي لا صوم. نتا ديرهم في الكالكولاتريس ديالك وجي ديك الساعه قارن لا صوم ديالك مع ديالنا. بهذا نكونوا سالينا السؤال الاول. نجيو السؤال الثاني. السؤال الثاني قال لك كومبليتي لو بيدجي دو ديكيسمون انكس 8 باج نيميرو 6. دونك باج نيميرو 6 انكس نيميرو 8 هو هذا. دونك لاحظوا معايا انا مصوبو هنا. دونك عندي 10,000 6,000 6,000 25,000 200 و 10,400. فاهمين؟ دونك غادي نجيو للمعطيات ديالنا ونعمرو الطابلو. فوالا دونك اول حاجه عندنا فورنيسور. دونك فورنيسور كنجي كنشوف شنو قالوا لي على الفورنيسور. كنجي الفورنيسور فين كاين في البيلون. اذا كنجي المعطيات ديال البيلون. دونك فورنيسور اي كونت راتاشي payable 50% en janvier, 25 en février et le reste en mars. يعني 50% في الشهر واحد و25 في شهر جوج و25 في شهر 3. اذا غادي نجي هنا غادي نشوف فورنيسور شحال عنده اي كونت راتاشي. عندي 144. دونك ردوا البال ان هذا ما مقادش ماشي 10. هنا ما مقادينش حيت الا جيتو تشوفوا هنا اون بران اون بري ديزابليسمون دو كريدي
راه واخد 150 ومعاه هبطات ليهم هنا، هبط هذا تا هو. دونك نتوما شوفوا شحال كاين هنا. كاين كابيتال سوسيال 1، امبران 2، فورنيسور 3، اورغانيزم سوسيو 4، وايطات كريدي 5. اذا هنا عاوتاني عندي 5، 1 2 3 4 5. اذا غادي نشوف الفورنيسور فين الثالثه من التحت. دونك ايطا كريديتور 1 2 3. دونك الثالثه من التحت 1 2 3. اذا هي 144,000 بالنسبه للناس اللي دوخوا هاد البينو هذا. دونك هي 144,000. غناخذ 144,000 بما ان عندي 50%. 50% راه هي غنقسم على جوج. دونك غنقسم على جوج غتعطيني 72,000. غادي نجي نحط 72,000 هنا. هنا قالوا لي 25%. 25% هو النص ديال 50%. دونك هادي غادي نقسمها على جوج. 50% نقسم على جوج غتعطيني 36,000. هادو غير طرق باش كنربح الوقت. 36,000. اما انت الا بغيتي تخدم بالبورسونتاج راه بحال بحال. ها هي 144,000 ضربوها في 50%. دونك 0.5 غتعطينا 72. 144,000 ضربوها في 25%. دونك 0.25 غتعطينا 36%. دونك هذا غير ربح الوقت الطريقه اللي درت. دونك شنو من وراه؟ عطاونا achat de marchandises TTC de janvier. achat de marchandises. دونك غنجي البريفيزيون. ها l'achat هما ديجا عطاو لي TTC. فاهمين؟ ديجا عطاو لي TTC. اذا غادي نشوف شنو قالوا لي على. قالك les achats du premier trimestre seront payés 60% au comptant et le reste le mois suivant. Donc 50% في البلاصه و لو ريست 60% في البلاصه و لو ريست في الشهر اللي وراه. دونك غادي ناخذ 118. دونك غادي ناخذ 108 ونضربها في 0.6 غادي تعطينا 64,800. اذا غادي نجي نحط هنا 64,800. لو ريست في لو موا سويفون. شنو هو لو ريست؟ لو ريست هو 40%. اذا غناخذ 108 ونقسم لنا داكشي اللي خرج ليا اللي هي 43,200. 43,200. فاهمين؟ نتوما ممكن انك تاخذ 108 هي وضربها في البورسونتاج ديالك. البورسونتاج هو 0.4 هو 40%. 43,200 حيت هذا لو ريست. لو ريست نقسم منه داكشي اللي خرج ليا. فيفري. دونك فيفري عندي 120,000. دونك 120,000 غنضربها في 0.6 غادي تعطيني 72,000. اذا غنحطها هنا 72,000 ونقصها. نقص من هادشي اللي خرج ليا غادي تعطيني 48,000. دونك لو ريست هو 48,000. لو موا مارس. شنو قالوا لي على لو موا مارس؟ شحال عندي؟ 144,000 غادي نضربها في 0.6 تعطيني 86,400. غادي نجي نحطها هنا. لو ريست في الشهر اللي وراه. انا الشهر اللي وراه ما عنديش. دونك شنو عندي دابا عاوتاني؟ عندي اوتر شارج تي تي سي. دونك غادي نجي نشوف اوتر شارج تي تي سي شنو قالوا لي عليها. عندي 18,000 وعندي 21,600 وعندي 24,000. ولكن شنو قالوا لي عليهم؟ قالك لي زوتر شارج اكسترن سورون بي او كونطون. يعني كيتخلصوا كل واحد كيتخلص في نفس الوقت ديالو. اذا غنجي نديرهم. هنا عاطيني تي تي سي وهنا عاطيني تي تي سي. مزيان. الا عطاوني هنا اور تاكس غنحيد الاور تاكس. عطاوني هنا الاور تاكس غنردو تي تي سي. مرد البال هاد المسائل.
18,000 21,600 24,000. نجيو لي سالير. دونك لي سالير شنو قالوا لنا عليهم؟ Les salaires mensuels de 30,000 dirhams seront payés le même mois. Donc 30,000 درهم كتخلص في نفس الشهر. إذا غنجي هنا 30,000 درهم كتخلص في نفس الشهر. إذا كتطبق عليهم كاملين. الشخص سوسيال هما اللي عطاو علينا. لومبرانت هما اللي عطاو علينا. لياس. دونك شنو قالنا على لياس؟ قالك le premier acompte provisionnel de l'impôt sur les sociétés de 20,000 dirhams sera versé courant mars. فوالا دونك لياس كتخلص 3 موا. إذا هاد 20,000 غتخلص في مارس. TVA adécaissé. دونك غادي نشوف التيفيا adécaissé. عطاوني هنا 200 وهنا 10,400 ولكن خاصني نشوف ديال جونفي. دونك ديال جونفي شنو قالوا لي عليها؟ غادي نجي نشوف جونفي بما ان التيفيا كتخلص في الشهر اللي وراه. ايتا كريديتور دون TVA dû. فوالا هاد ايتا كريديتور فيه واحد TVA dû ديال 12,000 dirhams à payer en janvier. دونك هنا شحال عندي en janvier 12,000 dirhams. شحال عندي في ايتا كريديتور؟ رد معايا البال. ايتا كريديتور راه فيها 50,000. فاهمين؟ ولكن راه قالك فيها هما واحد 12,000 ديال التيفيا. دونك انا غناخد غير 12,000. غادي ناخدها ونحطها هنا. فاهمين؟ دونك هنا نكون ساليت الطابلو ديالي. بقى ليا غير نجمع لي طوطو. دونك كالكولاتريس ديالي نجمع. انا غنستعمل ليكسل هنا. دونك كتساوي لا صوم ديال هادو كاملين. فوالا غتعطينا 206,800. دونك نتا حسب الكالكولاتريس ديالك وقارن معنا وغنابليكي هادشي على كلشي. دونك غتعطيني 234,000 الثانية والثالثة غادي تعطيني 260,800. دونك سالينا هاد لا كيسيون هادي. نشوفو لا كيسيون سويفون. لا كيسيون سويفون سي كومبليتي لو بودجي دو تريزوروري. دونك البودجي ديال التريزوروري غتكومبليتي لانيكس نيميرو 9. فوالا ها لانيكس نيميرو 9 هي هادي. إذا غادي تكومبليتيه. نصاوبنا بحالو هنا. فوالا إذا غادي نكملوه بالمعطيات ديالنا. أولا كنجي شنو كندير؟ هاد لونكيسمون هذا كنجي كناخد كاع دوك لي طوطو ديال لونكيسمون اللي عندي جونفي فيفري مارس. كناخد جونفي فيفري مارس. اذا غادي نجي هنا غادي ناخد هذا. دونك كاع داكشي كناخدو نحطو هنا. ها لونكيسمون ديالي 235 200 370 400. الديكيسمون نفس الامر. كنجي كناخد لي طوطو ديال الديكيسمون. فوالا نفس الامر كناخدهم نحطهم هنا. شنو كيبقى ليا؟ كيبقى ليا دابا نحسب. خاصني السولد انيسيال باش نبدا نحسب. السولد انيسيال منين كنجيبو؟ كنجيبو من البيلون. اذا غنجي للبيلون. فوالا السولد انيسيال هو تريزوري اكتيف موان تريزوري باسيف. انا ما عنديش تريزوري باسيف، عندي تريزوري اكتيف فقط. اذا غادي ناخذ داكشي اللي عندي في التريزوري اكتيف ونحطو تما. شحال عندي؟ عندي 70,000. غادي ناخذ 70,000 ونبدا نحطها تما.
دونك 70,000 اي فوالا. دابا شنو بقى ليا؟ بقى ليا الحساب. الحساب كيفاش كندير ليه؟ كناخد السولد انيسيال. دونك غير بالمنطق كيفاش غادي دير سولد انيسيال؟ سولد عندي فلوس، عندي اونكيسمون فلوس دخلات، اذا شنو غادير لها؟ غادي تزيدها. دونك هادي زائد هادي. ديكيسمون فلوس خرجات، يعني هادي زائد هادي ناقص هادي. فلوس كانوا عندي، فلوس دخلوا ليا، فلوس خرجوا من عندي. اذا سولد انيسيال زائد لي زونكيسمون ناقص ديكيسمون تساوي، غندير هنا هادي زائد هادي ناقص هادي. غادي تعطينا 32 و200. هاد 32 و200 هي الفلوس اللي بقات عندي في الاخر ديال جونفي، سيتادير هو السولد انيسيال ديال فيفري. دونك غادي نحطو هنا، غادي نطبق نفس الامر. شحال غتعطيني؟ 33,400. هادي زائد هادي ناقص هادي 33,400. 33,400 هذا هو السولد اللي بقى عندي في الاخر ديال فيفري. اذا هو الانيسيال ديال مارس 33,400. وهنا غادي نطبق نفس الامر، غادي تعطيني 143,000. هادي زائد هادي ناقص هادي هي 143,000. دونك ندوزو لا كيسيون سويفونت. Donc, apprécier la situation financière de la trésorerie, on s'incline. Donc, d'où il y a là la situation financière. Alors, غادي نجيو نشوفو هنا شنو وقع لينا. كانت 32,200 ولات 33,400 ولات 143,000. هنا كاينه واحد لاميليوراسيون، يعني فلوس تزادت. ولكن هاد الفلوس اللي تزادت شنو الملاحظ؟ علاش تزادت؟ حنا قلنا كنديرو هادي زائد هادي ناقص هادي. دونك لاحظ معايا هنا لونكيسمون اللي كانت 169، ديكيسمون 206. دونك خرجت كثر ما دخلت. هنا تقريبا دخلت قد داكشي اللي خرجت. هنا دخلت كثر ما خرجت. فاهمين؟ اذا شنو وقع؟ تزادوا الفلوس حيت لونكيسمون ديالي طلع. اذا شنو كنقول في هذه الحاله؟ دونك كنقول ان l'entreprise enregistre une amélioration de la trésorerie. Donc درنا واحد l'amélioration de la trésorerie passant de 32,200 en janvier à 143,000 en mars. فاهمين؟ Donc cette situation est due à l'amélioration des encaissements par rapport au décaissement. هادشي اللي قلنا، وان السبب ديالها هو ان لونكيسمون كاينه واحد لاميليوراسيون فيه بالمقارنه بلي ديكيسمون. متفقين؟ وبهذا نكونوا سالينا هذا الجزء هذا الخاص بالبيدجي، والى جزء قادم ان شاء الله. استودعكم الله والسلام عليكم.